أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. الله الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله أكبر. الله. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. الله أكبر. الله. سبحان الله. فكذبوا